بسم الله والحمد لله والله أكبر. إن بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. بلوناهم يعني وصمهم بالبلوى. البلوى جاتهم كيما يضرب على الوجه يتشوك، كي ما سيف يقطع له أنفه يجدع له أنفه، كما مصيبة تجي من حيث لا يعلم. فهذه إن بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة، لأن يعني أصحاب الجنة ضربوا بفاجعة أن الجنة مشات مصرومة، يعني قضي عليها رزي. إذا أقسموا لا يصرمونها مصبحين، تفاهموا وشدوا صحيح باش مش في عقاب الليل يعني يجمعوا الخيرات ويخبيوها، والناس الاخرين مازالوا نايمين، المساكين مازالوا نايمين كيما تو. اغلب الجماعه السياسيين يخدموا مع بعضهم ويرافل la mise، اغلب الفرص نتاع السرقه يكونوا هما سبب فيها، ومسيك الشعب يبدا يزيد فقر الفقر، وتكبر الشقه بين جماعه الميسوره وهي قلة وهي السارقة وهي اللصة، والجماعة المسروقين وهم كفرة. نسأل الله السلامة.